الله سبحانه وتعالى بسورة الحج بقطر سساعات كس الله منين نرى ومن يشرك بالله والله سبحانه وتعالى فور شركين أكسبر الله فكأنما خر من السماء تسامي إيركو يسونها برا الله تسامي إيركو يسونها سماي ندا سنانا داودا سنانا دا رسول صلى الله عليه وسلم توات أردا سماي سرعي 500 عام يجفر بالرسول صلى الله عليه وسلم وانا أجني داودا سماي مسرنر أير باني سماي إين أيسر أول جنين أنا داودا إين أيسر أول جنين نج بايتو بيوني أيجي جنين أنا داودا تسامي إيركو يسونها برا الله سبحانه وتعالى شرك أكثر فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أوركت بيتش أمبك عنده أوركت تهيان تسمى يركوي تانديو هاي أفريفا تيمانكا أفريفا تاندا تيتراونكا بقت ما بأفريفي بسماين قت أمر أمنا موم تانديو هاي أتبوكي سونها بارا